مساء الخير عليكم وصحة رمضانكم. اليوم انا واسماء رايحين نقدم لكم شوربه فيرميسيل، شوربه دويده. المكونات تاعها كالتالي. عندنا هنا اللحم، لا فيوند لازم تكون من الاحسن تكون غنمي وتكون فيها الشحمه. طرف تاع الدجاج من الافضل يكون صدر. اذا ما استعملتوش اللحم تقدروا تستعملوا الا الدجاج ولا فيوند داشي، واذا استعملتوا تحبيتوا ثاني ما عندكمش الدجاج تقدروا ديروا اللحم هبره ومخلطه بشويه شحمه مع لا فيوند داشي. رايحين هنا عندنا طرف سمن، ملعقه كبيره سمن، عرف كبير تاع كرفس مقطع، ملح الكميه الكافيه اللي تحبوها نتوما، شويه فلفل كحل. انا وحده من الناس ما نستعملش الفلفل الكحل بزاف. طماطم حب مرحيه، حبه تكون كبيره، وحبه بصل تكون متوسطه ماهيش كبيره بزاف. لشتها تكون مرحيه خشينه لانه راح نصفيو المرقه تاعنا ما تبقاش فيها البصل. مغرف تاع زيت كبيره وشويه ماء، حوالي فنجان صغير صغير. نحطوا هاد المكونات كامله على نار الليله يدبال البصل، يتقلى اللحم، سمن يذوب اكيد، ونخليهم يتقلاو ومن بعد نعاودو نرجعوا ليهم نشوفوهم. اللحم مرحيه، المكونات تاعها بصل مرحي، دبشه لانه راح نستعملوه للشوربه، مغرف نص مغرف صغيره نشا، نص مغرف لانه راح نزيدو الغبره تاع الفريك. هذه هي الغبره تاع الفريك، وشويه بيض ماشي بزاف. نعجنوا اللحم مرحيه مليح، تتعجن علاه باه المكونات تندمج مع اللحم اللي حطيناهم. وثاني حاجه باه الكفته تاعنا من بعد كي نرميوها للمرقه ما تتحلش. كاينه استيوس وحده اخرى اللي هي من بعد نعطيها لكم في المرق كي نجيو رايحين نرميوها باه الكفته تاعكم تبقى محافظه على القوام تاعها. نسينا الملح اكيد بلا ما ننساوه، الكميه الكافيه على حسب كميه اللحم المرحي، وكميه من الفلفل الكحل. كميه تاع الفلفل الكحل ثاني على حساب الرغبه، كل واحد وكميه الفلفل الكحل اللي يحبها. حطينا القدرات تقلى على نار قليله اكيد. كل ما طيبتوا المرقه تاعكم اي طبخ كان كل ما طيبتوه على نار قليله اكيد راح يجي بنين، والمكونات تطيب في عقلها في مهلها، تستخرج كل المكونات تاعها كل البنه تاعها. لما يتقلى البصل تاعنا واللحم يتحمر شويه قاعدين نشوفوا بلي القدره دارت شويه تحميره تاع البصل، هذيك هي البنه. نزيدوا هنا في هذه المرحله ملعقه كبيره تاع طماطم معلبه، ملعقه كبيره. اذا لقيتوا بلي الملعقه هذه الكبيره على حسب كميه المرق اللي حبتها انا، اذا راح نديروا كميه كبيره اكيد راح تزيدوا في كميه الطماطم. نحطوها نخلطوها مع المكونات كامل، نخليوها الزيت تتقلى شويه، نخليو الطماطم تتقلى مع المكونات حوالي دقيقه او دقيقتين حتى تندمج مع البصل مع ليدام وتطلق هي ثاني البنه تاعها. ومن بعد نمرقوا بكاس كبير تاع الماء. الكاس تاع الماء يكون من الحجم الكبير. الكاس تاع الماء يكون من الحجم الكبير. نديروا هذه المرحله لانه نخليو البصل واللحم يطلق كل النكهات تاعو، باه من بعد كي نصفيو المرقه ما نكونوش خلينا البصل الخضر وما طلقش النكهه تاعو والبنه تاعو. نغطيو على القدره نخليوها حوالي 5 إلى 10 دقائق تغلي، حتى نشوفوا باللي المرقه نقصت ما بقاتش نفس الكميه تاع الماء اللي حطيناها في المره الاولى، ومن بعد نوليو نصفيوها. هنا رانا نصفيو في المرقه. دوك نحيو طرف تاع اللحم نحطوهم نرجعوهم للمرق اللي تصفى من تحتها، والبصله دوك نعصروها مليح سواء بيدينا ولا بملعقه باه نخرجوا لها الماء تاعها والبنه اللي تشربتها من اللحم ومن التقليه. هذه الطريقه اللي نعصروا بها البصل باه تخرجي له كل النكهات اللي فيه. نحتاجوا البنه تاعو ما نحتاجوش هو في حد ذاته راح يفسد لنا الطعم وراح ناكلوا البصل مخلط مع الدويده تاعنا ومع المرق. انا ما نحبش البنه تاع البصل مش البنه، ما نحبش البصل اللي يكون مدغوب في المرق. لما يتلم لك بالطريقه هذه زيدي له شويه اذا احتاج شويه ماء
حوالي فنجال ولا لازم الماء يكون سخون، زيدي له شويه ماء رايح يزيد يخرج البنه تاعو. نضيفوا الكفته قبل ما تغلي القدره تاعنا. اذا رميناها والمرقه قاعده تغلي رايحين يتحلوا الحبات تاع الكفته. نغطيوها ونخليو المرق يطيب على نار ذليله حتى يختار ويلبي. هنا الكفته كما قلت لكم فوالا كرميناها في المرق قبل ما يغلي، بقات محافظه على الشكل تاعها ما تحلتناش. هذه اول حاجه. وثاني حاجه لانه عجناها مليح بيدينا رايحه تبقى محافظه على شكلها ما تتحلش. من بعد ما طاب اللحم طاب الدجاج المرقه تاعنا اختارت، نضيفو حوالي نصف كاس دويده فيرميسال. اكيد مع نحطوها راح نحركو مباشره. نغطيوها ونخليوها حتى طيب الفيرميسال. هنا حبيت ندير ملاحظه فقط انه الفيرميسال ما تخليوهاش طيب بزاف لانها راح تكمل طيب بدرجه حراره القدره. اكيد كي طيبيها في قدره تاع الفخار رايح الفخار يكون سخون بزاف ويكمل يطيب بلا نار. هذه اول حاجه. الملاحظه الثانيه الدجاج اذا حسيتوا انه طاب قبل اللحم تقدروا تنحيوه قبل ما يطيب اللحم لانه اكيد راح يطيب قبل اللحم. الحاجه الثالثه ثاني الا كان لقيتوا بلي طماطم ناقصه للقدره تقدروا تزيدوا من بعد ما تغلي وقبل ما تختار. اذا شفتوا انها تحتاج الكميه زايده تاع الطماطم تقدروا تزيدوها لها. قبل ما نطفيو عليها نزيدو قرن فلفل حار وزوج عواد كرافس ولا عود كبير. هنا الكرافس تاعي راهي كونجلي نخليوهم باه يطلقوا النسمه، نرميهم في الاخير باه يطلقوا النسمه تاعهم. هنا راهي سي بون راهي طابت. نخليوها نطفيو عليها ونخليوها تكمل طيب على درجه حراره القدره. نخليوها تكمل طيب على درجه حراره القدره، نطفيو عليها النار. من بعد راح ازيد تختار اكثر من هكا. الشوربه تاعنا حضرت. نتمنى تكون الطريقه مفهومه وسهله ومبسطه للجميع. ما حبيتش نكثر تفاصيل بزاف باه ما نكثرش ما يطولش الفيديو. نتمنى تجربوها وتعجبكم. تقدم مع دبشه اكيد. اللي يحبها حاره يقدر يحل الكربوط تاع الفلفل الحار، اللي يحبها مش حاره ما يحلوش. نتمنى تكون عجبتكم وشهيه طيبه وبالشفاء وبالصحه وبالراحه على قلوبكم.